أنا جو أنا جو أنا جو أنت جو أنت جو أنت جو هو هي ال هو هي ال نحن نو نحن نو نحن نو أنتم فو أنتم فو أنتم فو ولاد بنات إلافيك أس ألافيك أس ولاد بنات إلافيك أس ألافيك أس. هلو هلو، إيه الأخبار؟ عاملين إيه؟ وحشتوني كتير. احنا النهاردة بنتقابل مع بعض في منهج اللغة الفرنسية، منهج أولى ثانوي 2026 الترم الأول. يلا بينا مع بعض. هناخد النهاردة تاني درس. هفكركم كده بسرعة، كان أخدين إيه أول درس المرة اللي فاتت؟ أخدنا مع بعض الحروف الماجسكول والمينيسكول، وأخدنا ازاي بنكتب ده ونكتب ده. وطبعا الأهم من الكتابة بالنسبة لي دلوقتي هو النطق، مهم جدا ننطق صح. وأخدنا مع بعض نطق، يعني مثلا ازاي انطق السي، ازاي انطق الحروف الفويل، ازاي انطق حرف اليو، ازاي انطق حرف الجي. كل ده اخدناه. اخدنا صفحة 9 بأكملها في كتاب برافو. طيب كل اللي معاه الكتاب يرجع للفيديو الاولاني، هسيب لكم اللينك بتاعه في الديسكريبشن. يلا بينا نكمل كده. عندنا حاجة اسمها اكسون. طب انا عندي كام نوع؟ تعالوا كده نشوفهم مع بعض. عندي اول كده نوع اسمه اكسون اجو، ده بيخليه حرف زي حرف ال A في الانجليش، منطقه A كده. زي ايه؟ بصوا، لي سي سي، تي تي، لي فون تليفون. فالشكل ده بيبقى الاكسون نازله كده في اتجاه ايدي الشمال، ده بيخلي لي الحرف يتنطق A. طيب الاكسون جراف دي بتبقى نازله في اتجاه ايدي اليمين، طب دي بتعمل ايه؟ دي لما بتتحط فوق الحرف بتغير لي المعنى. يعني لو اتحطت فوق حرف الآ لوحده معناه يمتلك، بس لو حطيت الأقصى في إيه فحولتهولي لحرف جر، يعني هو كان فعل يمتلك عنده، حولتهولي بقى لما حطيتها لحرف جر معناه إلى أو في، إلى أو في. طب لو حطيتها فوق حرف الأو هتغير لي المعنى. فمثلا كلمة أو هنا معناها أو، يعني مثلا أنا بقولك أنت بتحب المانجا ولا الشوكولاتة، أو هستخدم دي. طب لو لقيت فوقيها أقصى، لا هنا بتيجي بمعنى أين، معنى بيتغير تماما. طيب عندي الأكسون سيركمفلكس، دي شبه رقم 8 بالعربي كده، دي بتتحط على جميع الحروف المتحركة. وزي ما اتفقنا احنا المرة اللي فاتت أخدنا الحروف المتحركة، اللي لسه محفظهمش يرجع يسمعهم في الفيديو اللي فات. طيب بتتحط على كله يعني؟ لا، هقولك كله ما عدا حرف الإيجريك وحرف الأش. احنا المرة اللي فاتت أخدنا إن الأش اللي هو الاتش حرف من الحروف المتحركة، ساعات بيجي متحرك ساعات لأ. طيب المهم عندي دلوقتي إن circumflex بتيجي على الأ ضربت إي قالت أي أو يو، أ ضربت إي قالت أي أو يو. طيب لو جت على حرف الأو دي هتخلي الحرف مفتوح. تعالوا كده نشوف ازاي. زي أتغ، هو الحرف أصلا اسمه أو، لا هنا هنطق أ فات فات. طب لو جات لي على حرف الأو هتغير لي المعنى زي الكلمة دي. هنا نفس النطق سور، بالسينكونفركس هتتنطق سور ومعناها متأكد. طيب من غير السينكونفلكس معناها على، يبقى المعنى هنا اتغير. المعنى هنا ايه؟ اتغير. عندي ايه تاني؟ عندي السي دي، ده شكلها لو هكتبها بصوا كده. انا هكتب حرف، هي بتتكتب الاول تحت حرف السي، هكتب السي كده وتحتيه خط كده ونص دايرة العكس، شبه رقم 5 بالانجليزي شوية كده كده كده. تاني خط نازل وبعد كده نص دايرة العكس.
ده كده شكلها. طيب دي بتعملي ايه؟ لو نفتكر المرة اللي فاتت اخدنا ان حرف السي بيتنطق س مع، لو جه بعديه او او اي او ايجريك يبقى حرف السي بيتنطق س لو جه بعديه واحدة من التلاتة دول. طيب لو جه بعديه اي حرف غير التلاتة دول بنطقه ك. طب بصوا هنا المفروض جه بعديه فانطقها كا، جه بعديها فانطقها فرانكيز، جه بعديها فانطقها جاركون، جه بعديها فانطقها ليسون ليكون. المفروض جه بعدها لا، فانا لما احط العلامة دي، لما احط العلامة دي فده هيخلي لي نطق الحرف س س س س. يبقى انا لما احط العلامة دي كده اهو هتخلي لي نطق الحرف بدل ما هو كان ك هيبقى س. يلا بينا نكمل. الابوستروف، الابوستروف دي بتيجي امتى؟ هنلاقيها كده جاية مع حرف ال ومع حرف الجي، مع حرف ال ومع حرف الجي. طب احنا اتفقنا طبعا ان الجي ده عندي بالفرنسي اسمه جي، يعني في الانجليش جي هنا اسمه جي. طيب جاية معاه لما بيجي وراهم حرف فويل، حرف متحرك. ايه هي الحروف المتحركة؟ ايه ضربت اي، قالت اي، او، يو، اش، ايجرك. يبقى انا لو لقيت حرف ال اللي هو كلمة لو دي جاية بعديها كلمة بتبدأ بحرف متحرك، او كلمة جو كلمة جاية بعديها بتبدأ بحرف متحرك، بشيل الاو واحط ابوستروف، بشيل الاو واحط ابوستروف. طيب يلا نكمل. عندي كده لوتغيما دي عبارة عن نقطتين بيتحطوا فوق حرف الاي، نقطتين بيتحطوا فوق حرف الاو. ده بيعمل لي ايه؟ بصوا كده بتخلي الحرف المتحرك الذي يسبقه ينطق منفصلا عنه. ازاي؟ بصوا سعيد، نو يل، نويل اللي هو بنستخدمها في كريسماس كده، بابا نويل. وسعيد ده اسم راجل سعيد. طيب تعالوا نشوف كده، لو انا جيت اقول لك يلا تهجلي الكلمه دي هنعملها ازاي؟ اول حاجه بنقول اسم الحرف في اول الكلمه او، وبعد كده بقول اسم الاقصار اللي فوقيه اكسو اجو، وبعدين هكمل باقي الحروف عادي سي او ال او. طب هنا اول حاجه اقول الحرف الاول سي، بعدين apostrophe، بعد كده هقول او اس تي. هنا بصوا كده عندي هنا دوبل اس، 2 اس، هتهجها ازاي؟ سي ال ا دوبل اس او. هنا عندي دوبل تي، تعالوا نشوف هتهجى ازاي. سي ا اس كيو او يو دوبل تي او. يبقى دي كده طريقة ان احنا نتهجى كلمات علشان نعرف ننطق حروفها. دلوقتي هنشوف مع بعض التحيات، ودي هتنفعنا جدا في الديالوج لما يجيلي محادثة كده اعرف ان انا ايه اجاوب. يعني لو حد قال لي صباح الخير يعني نقول مع بعض بونجور بونجور، صباح الخير بونجور، مساء الخير بونسوار، صباح الخير بونجور، مساء الخير بونسوار، مرحبا بيانفينو، مرحبا بيانفينو، صباح الخير بونجور، مساء الخير بونسوار، مرحبا بيانفينو، سهرة سعيدة بونسواري، بونسواري، سهرة سعيدة بونسواري، سهرة سعيدة بونسواري. يبقى تاني صباح الخير بونجور،
مساء الخير bonsoir. مرحبا bienvenue. سهرة سعيدة bonsoirée. سهرة سعيدة bonsoirée. صباح الخير bonjour. مساء الخير bonsoir. مرحبا bienvenue. سهرة سعيدة bonsoirée. يلا نكمل. ايه تاني عندي مهم؟ لو انا اتعرفت على حد وعايز اقوله ان انا اتشرفت بلقائك، انا مبسوطة ان احنا اتعرفنا. enchanté enchanté. عايزة اسأل حد عامل ايه؟ سا، قلنا حرف السي لما بيجي تحت العلامة دي منطقة الص، فهنا اقول سافا سافا. سلام سالو سلام سالو. باي au revoir au revoir أو à bientôt à bientôt. تشاو تشاو أو à plus à plus. يبقى تاني تشرفنا enchanté. كيف حالك؟ ça va. سلام salut. إلى اللقاء au revoir à bientôt. ciao à plus. آخر جزء عندي في صفحة 11. لو عايز أشكر حد احنا بنقولها كتير في مصر، بنقول ميرسي شكرا. طب لو عايزة أعتذر هقول باردون. طب تعالوا كده نتعلم حاجة. حرف الار عشان انطقه صح، حرف الايه الار عشان انطقه صح، قدامي حاجة من الاتنين، ينطق الر أو غ، حرف الغين يعني. فهنا هنطقها باردون أو باردون، باردون أو باردون، ودي معناها معذرة، بتأسف. طيب في ملحوظة كده بتقول لنا إن احنا كلمة سالو سالو بقولها امتى؟ بقولها أي وقت في خلال اليوم مع الأصدقاء والأشخاص المقربين، سواء واحنا بنتقابل او احنا ماشيين. يعني سالو دي معناها سلام، فممكن اقولها اول ما اشوف الشخص، وممكن اقولها وانا بسيب الشخص اقول له سالو كده، انا لسه هنتقابل او هنمشي خلاص وكل واحد مروح هقول له برضه سالو. لكم المفاجأة، احنا اخيرا كده خلصنا تمهيد اساسيات اللغة الفرنسية اللي تمهدنا ان احنا نبدأ الوحدة الاولى. هو اي نعم كانت طويلة شوية، بس صدقوني اللي خدناه فوق ده مهم جدا علشان نقدر نقرا الكلمات. بصوا كده تعالوا معايا، هتلاقوا ان كل وحدة، ثانية واحدة عايزة اوريكم حاجة مهمة، هتلاقوا ان كل وحدة مليانة كلمات مذكرة، كلمات مؤنثة اهي مؤنثة، وكلمات اهو مذكرة، وهتلاقوها فيها افعال، وهتلاقوها فيها صفات وظروف حروف جر وتعبيرات. فاحنا عشان نقرا كل ده صدقوني قواعد النطق اللي فوق هتفرق كتير، لان الفرنسي مليان قواعد نطق، وعلشان يبقى سهل عليك كل ما تبقى متمكن من قاعدة النطق كل ما هتعرف تذاكر بسهولة اكتر. يعني انا من رأيي ما تبذلش مجهود في المذاكرة كبير قوي انك تحفظ كل الكلمات، على قد ما تبذل مجهود وتركيز في قواعد النطق، دي هتسهل عليك حفظ الكلمات قوي. هتبقى انت حافظ القاعدة وبتطبق عليها 20 كلمة، حافظ قاعدة تانية ومطبق عليها 20 كلمة، فبالنسبة لك هتذاكر الكلمات بسلاسة. بس ركز في القواعد. فمهم جدا اي حد لسه ما سمعش الفيديو اللي فات يرجع يسمعه بتأني، اي حد كروت اي جزء في الفيديو ده يرجع يسمعها تاني. الاجزاء اللي فاتت معاك كده 14 دقيقة ترجع تسمع فيها اي جزء وقع منك، بامانه هيفرق معاك جدا في خلال المنهج. طبعا اي حد لسه ما عملش سبسكرايب، لسه ما عملش لايك على الفيديو، يتفضل يروح يعمله قبل ما نبدا مع بعض اول جزء جرامر في منهج اللغه الفرنسيه اولى ثانوي. اهلا بيكم في الفرنسي والجرامر بتاعه.
ما تخافوش، الموضوع سهل جدا، هنبسطه على الاخر. المهم انتوا تركزوا، محدش يوقع اي حاجة. الفرنسي معتمد على بعضه، الاجزاء بتكمل بعضها، ما توقعش حاجة. ومتنساش لو عجبك الشرح مستنية منك احلى كومنتس، ولو في اي حد عنده اي سؤال برضو يكتب لي في الكومنتات، هجاوبكم على كل اسئلتكم. هعمل فيديو خاص للاسئلة. طيب يلا بينا دلوقتي هنبدأ مع بعض الجرامير اللي هو النحو يعني. بادئين بحاجات بسيطة، هقولك ازاي تكون جملة في اللغة الفرنسية. طيب انا دلوقتي لو قلت لك كون لي جملة بالعربي بتبدأ بأنا، هتقولي ايه؟ فكر كده، معاك دقيقة افكر. لا كفاية عليك. انا هقولك يا سيدي، انا بحب الكورة، او انا احب الكورة عشان يبقى ايه كلام صح. انا احب الكورة. انا اكل جبنة. بصوا كده، دي كلها جمل بسيطة، كلها جمل بسيطة بتتكون من ايه؟ بصوا، انا وبعدين الفعل احب او اكل العب اشرب، كلها افعال. والحاجة التالتة اللي هو المفعول به، انا احب ايه، انا اكل ايه، انا العب ايه. نفس الكلام عندي في الفرنسي، نفس الكلام عندي في الفرنسي، الفاعل اللي هو الشخص، والفعل والمفعول. احنا دلوقتي هنبدأ نتعلم مع بعض ازاي نبقى عارفين الفاعل. يعني يبقى انا دلوقتي مهمتي ان انا ابقى عارفة الفاعل، وايه هي انواع الفعل عندي، ومفروض ايه منها احفظه وايه افهمه. تعالوا يلا نبدأ مع بعض نشوف ايه حكاية انا جو، انا جو، انا جو. انت جو، انت جو، انت جو. هو هي ال هو هي ال نحن نو، نحن نو، نحن نو. أنتم فو، أنتم فو، أنتم فو. ولاد بنات إلافيك أس، ألافيك أس. ولاد بنات إلافيك أس، ألافيك أس. دي كده أول نوع للسوجي، الفاعل اللي عندي. أول نوع اللي هو الضمير. أنا يعني جو، أنت يعني tu، هو يعني il، هي يعني ال، نحن nous، أنتم vous، هم اللي هي الولاد يعني il avec us. ايه كلمة avec دي؟ أنا مش شايفاها، أنا شايفة il us. بصوا il us دي هي دي il، بس avec معناها مع، يعني il معاها us. بصوا هنا هي يعني ال. طب والبنات هن ال avec معاها اس، يبقى il و il avec اس، il و il معاها اس، il avec اس، ال و ال avec اس. يبقى avec دي مش بتتكتب، دي بس للشرح عشان انتوا تبقوا فاهمين ان هي il معاها اس و ال معاها اس. il avec اس، ال avec اس. يلا بينا تاني هنعيد الأغنية، وعايزاكم بعد ما تسمعوها ترجعوها كده مرتين 3 تقولوا معاها عشان تحفظوها. دول مهمين جدا وهيفضلوا. بصوا مفيش جملة في الفرنسي ما فيهاش دول، ولو ما فيهاش دول فهم هيبقى الجملة فيها اسم، وهنشوف انواع الاسماء. فالجزء ده مهم قوي، يعني انا بكلمك في ايه، في قواعد تكوين الجملة. فيعني لك ان تتخيل يعني طول ما انا بتكلم في الفرنسي انا هستخدم الجزئية دي، الجزء اللي قدامكم ده كامل كده. طول ما انا بتكلم في الفرنسي انا بستخدم الفعل، وبستخدم الفعل، وبستخدم المفعول به، بستخدم طبعا الضمائر كتير قوي. طول الوقت بقول انا، طول الوقت بقول انت، بقول هو، بقول هي. طول الوقت بستخدم اسماء الاشخاص، عادل، بغي. ولسه هنفهم ايه الجزئية دي. فيلا بينا اسمعوا الاغنية تاني، وعايزاكم تقولوها مرتين 3. انا جو، انا جو، انا جو. انت تو، انت تو، انت تو. هو هي ال هو هي ال. يبقى تاني يلا. أنا جو، أنا جو، أنا جو. أنت tu، أنت tu، أنت tu.
هو هي ال هو هي ال نحن نو نحن نو نحن نو أنتم فو أنتم فو أنتم فو ولاد بنات الأس الأس ولاد بنات الأس الأس. يلا آخر مرة. أنا جو أنا جو أنا جو أنت تو أنت تو أنت تو هو هي ال هو هي ال نحن نو نحن نو نحن نو أنتم فو أنتم فو أنتم فو ولاد بنات الأس ولاد بنات الأس. عايزة أسمع صوتكم. كل واحد دلوقتي يوقف الفيديو ويقولهم لوحده وبعدين يكمل. طيب يلا بينا نكمل مع بعض. احنا اتفقنا ان الجملة عندي بتتكون من فاعل. الجملة بتتكون من فاعل اللي هو السوجي. نبدأ نشوف بقى معانيهم بالفرنسي. سوجي بتتكون من فعل اللي هو الفيرب، وبتتكون من مفعول اللي هو الكومبليمون. طيب يلا بينا نشوف تاني نوع من السوجي. احنا اخدنا اول نوع اللي هم الضمائر. تمام. انا جو انت جو هو هي ال نحن نو انتم فو ولاد الأس بنات الأس. ده كده اول نوع ضمير. تاني نوع الاسم. طيب الاسم عادي، انا لو عايزه ابدا جمله بمثلا اسم ادم هقول او عادل او علي او ادهم او اي حاجه. هبدا الجمله بتاعتي باسم الشخص على طول، مش محتاجه اداه قبله. يعني حتى احنا في العربي كده، هو انت بتقول مثلا عايز تنادي على علي بتقول على علي ولا بتقول علي على طول؟ علي راح الملعب امبارح. علي. بدأت الكلام باسم الشخص. مهم جدا لما ابدأ كلام باسم الشخص ابقى عارفة ان انا لما اجي اكتب الجملة اول حرف عندي هيبقى كابيتال. يعني ايه كابيتال؟ يعني ماجسكول اللي هو الكبير، حرف كبير، حرف كابيتال. الحرف الاولاني ده يبقى كابيتال ده. طيب ممكن ابدأ باسم يعني مكان او بلد، مثلا الكسندريا او باريس. طبعا هنا بنطقها ايه باللغة الفرنسية؟ بنطقها باغي باغي. فالمهم جدا نبقى عارفين ان انا لما ببدأ الكلام باسم شخص او مدينة او محافظة او بلد ببدأ الكلام بحرف كابيتال، والكلمة مش لا يسبقها أداة. يعني مش بلاقي قبلها أي أداة. يعني أنا عندي أدوات في اللغة الفرنسية وده النوع التاني من الاسم. ده النوع التاني من الاسم. أولا هلاقي إن الكلمة في الاسم كده بتبدأ بحرف إيه؟ مينيسكول، يعني سمول مش كابيتال، صغير، حرف صغير، على عكس هنا كان حرف كبير. تاني حاجة هلاقي قبلها أداة. بصوا كده، هلاقي قبلها أداة. طيب الأدوات دي هنشرحها بالتفاصيل في مكانها، بس المهم نبقى عارفين ده في دماغنا. يعني أنا دماغي كده دلوقتي حاليا تبقى عارفة حاجة، إن أنا عندي في بداية الجملة هلاقي عندي ضمير واحد من التمانية دول، يعني دول أو دول. يا بداية الجملة هلاقي ضمير أو هلاقي اسم زي عادل أو اسم مدينة أو بلد. تالت حاجة لو ما لقيتش ده ولا ده ممكن أقول مثلا أمي يعني صديق، ده زلاف يعني طلاب. فانا عايزه اقول ايه؟ صديقي راح امبارح المدرسه. الطلاب كانوا غايبين امبارح. فدايما ببدأ بأداة، وهناخد تفاصيل الأداة دي في مكانها. بس المهم تبقوا عارفين دلوقتي ان انا لو عايزه اتكلم عن ولد او اقول الولد راح، البنت جابت، العصفور عمل سيو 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 سيو، القطه كان لونها بني، الكورة كانت كبيرة. أي حاجة عايزة أجيب سيرة أي حاجة سواء عاقل أو غير عاقل، اسم يعني. مش هقول بقى مثلا أنا صديقتي اسمها سارة، فأنا مش هقول سارة، لأ هقول صديقتي. يبقى أنا بتكلم عن صديقتي بس مش هقول اسمها بشكل مباشر. كل دول بستخدم
قبلهم اداه، كل دول بستخدم قبلهم اداه. ما تشغلوش بالكم قوي بالحته دي دلوقتي عشان احنا لسه ما خدناش الادوات، بس اول ما ناخدها هفكركم بيها ان احنا بنستخدم الاجزاء دي عشان تكون هي الفاعل، عشان تكون هي الفاعل. المهم دلوقتي تبقوا عارفين ان انواع الفعل 3: يا ضمير، يا اسم شخص، او اي كلمه وبس، المهم ان هي بتبدا باداه، اي كلمه بس بتبدا باداه. دلوقتي هناخد اخر جزء ونختم بيه، مهم جدا تذاكروه بتركيز كده، هيفرق معاكم قوي في الحل. تمام. هتركزوا في ايه في اللي انا هشاور لكم عليه، لان الجزء ده لسه فيه حاجات احنا ما خدناهاش، فانا هشاور لكم كده على اللي خدناه بالظبط، واي حاجه انا ما شاورتش عليها في الجزء ده هنشرحها في وقتها، يعني هنشرحها في الجزء اللي يخليك تفهموا فيها من غير ما يحصل لخبطه. ركز معايا، احنا دلوقتي فوق لسه اخدين الضمائر، وانا جو، انت تو، هو هي، il ال، نحن نو، انتم فو، ولاد بنات il اس ال اس. مهم جدا تبقى عارفهم بمعانيهم. تمام كده؟ يلا بينا. دلوقتي هنعمل ايه؟ دلوقتي مثلا لو جاء قدامي اسم ولد عادل، وحط لي كده يساوي، عادل ده بيساوي ايه؟ يعني عايزني اشيل عادل واحط مكانه ضمير، يبقى علي بيساوي إل هو. ليه مش انا جو؟ ليه مش انت تو؟ انا هقول لك علشان انا ما اسميش عادل، وانت اللي بتسمعني ما اسمكش عادل، فاحنا بنتكلم عن شخص غائب، يبقى هعوض عنه بهو. يبقى لو لقيت اسم شخص هشيله واحط مكانه إل. مهمة جدا التعويضات دي. طب لو لقيت اسم شخص بنت هشيلها واحط مكانها هي، اصل انا مش جولي وانت مش جولي، فهعوض عنها بضمير غائب، هي حد مش قاعد معانا، ضمير غائب هي، يبقى ال. طب لو لقيت اسم ولدين علي، ركزوا في كده في دي، ايه الاي تي دي؟ الاي تي دي معناها، الاي تي دي معناها و اند، يعني علي وفلان، علي وسامي، علي ايه سامي، يبقى دول ولدين، هعوض عنهم بإيل اس، هم ولاد، بتكلم عن ولاد غائبة. طب لو لقيت اسم ولد علي ايه ومنى، علي ومنى، علي ايه منى، علي ايه منى، طب ده ولد وبنت، هعمل ايه؟ اقول لك الولد يكسب، يبقى لو لقيت ولد وبنت الولد يكسب، فبرضه هتساوي إيل اس. ايه ده؟ يعني مش هتساوي ال اس بنات؟ لا، الولد يكسب. طب لو لقيت علي ومنى وسارة، برضو الولد يكسب. طب لو لقيت علي ومنى وسارة وسلمى، برضو الولد يكسب. طب لو لقيت علي ومنى وسارة وسلمى وحنين، برضو الولد يكسب. يبقى انا لو لقيت ولد مع اي عدد من البنات دايما هشيل الجزء ده واعوض عنه بإيل اس. طيب لو لقيت بقى بنتين، منى ايه هدى، منى وهدى، يبقى اعوض عنها بهن، البنات، يبقى ألافيك اس. طيب اللي جاية دي مهمة وجديدة. لو لقيت، بصوا كده، علي ايه موا، يعني ايه موا دي؟ موا اهي مهمة. يعني ايه موا؟ موا يعني انا، موا يعني انا، يعني انا لو لقيت اسم وانا، يبقى نحن، ونحن نو. طيب علي ايه توا، يعني ايه توا دي؟ توا يعني انت، اسم وانت، يعني علي وانت، احمد وانت، محمود وانت، محمد وانت، يبقى يعني لو هشيلها واعوض عنها بالعربي يقول انتم، وانتم معناها فو. يبقى اختصار الجزء ده، لو لقيت اسم، لو لقيت اسم وكلمة موا، يبقى الجزئية دي على بعض علي موا بتساوي نو. لو لقيت اسم وكلمة توا، يبقى الجزئية دي على بعض بتساوي فو. طب احنا هنستفاد ايه من الجزء ده؟ انا هقول لكم. لما هيجيلي افعال، افعال وعايزه اصرفها، فعل وعايزه اصرفه ازاي؟ يعني هقول لك على حاجه، زي انت كده في الانجليش، مش انت متعود الاي واليو والوي والزي، مع الاي يو وي زي مش بياخدوا اس؟
مع ال present simple، وهي وشي وإيت بياخدوا اس اي اس اي اي اس. اه نفس الكلام ده عندي في الفرنسي. انت لازم تبقى عارف كل ضمير من اللي احنا خدناهم فوق اهو، الضمائر دي. ثانية واحدة. الضمائر دي اهو هنتعلم ازاي نجاوب الافعال معاهم. طب هو لو ما جابلكش الضمير المباشر، يعني مثلا بدل ما يقول لك إيل راح قال لك علي، يعني بدل إيل قال لك علي، فانت هتحل الفعل ازاي؟ هتحتاس. طب وايه الحل؟ ان احنا من دلوقتي نذاكر. لو ما جابليش، احنا من دلوقتي نذاكر لو ما جابليش الضمير مباشر إيل كده، بس شالها وحط مكانها علي، يبقى خلاص انا عارف. لو جاب لي اسم ولد يبقى إل، لو جاب لي اسم بنت جولي يبقى ال، لو جاب لي اسم ولدين يبقى إل اس. طب لو ولد وبنت برضو إل اس. طب لو بنتين ال اس. طب لو كلمة اي موا يبقى نو، كلمة اسم شخص يعني اي توا يبقى فو. هو ده درس النهاردة، مش هطول عليكم. اي جزء انا ما شرحتوش هنا هنرجع ناخده تاني، بس لما نفهم اكتر حاجات اكتر في الفرنسية علشان ما تتوهوش مني. كفاية عليكم النص ساعة دي، ذاكروها كويس قوي. اي حد عنده اسئلة يكتبها في الكومنتس هعيد شرحها تاني. اي حد مش فاهم جزئية يعمل لي سكرين شوت كده يقول لي هي دي اديها لي، مفيش اي مشكلة. اي حد طبعا عجبه الشرح ما ينساش يفرحني ويكتب لي في الكومنتس. ما تنسوش سبسكرايب علشان يوصلكوا كل الفيديوهات. هنزل شرح منهج اولى ثانوي من كتاب الخارجي، كتاب برافو بالترتيب، واحدة واحدة كده هنخلص الكتاب سوا. محدش ينسى يعمل سبسكرايب ضروري علشان كل ما انزل درس على طول يوصل لكم وتذاكروا معايا اول باول، ما تراكموش الدروس عليكم. الفرنسي ما ينفعش يتقعد في قاعده كده يتذاكر مره واحده. لو هتاخدوا كل مره جزء صغير هتخلصوه، هتلاقوا نفسكم على اخر الترم مقفلين الماده من غير مجهود كبير. هو حرفيا مذاكرتك هي وقت سماعك للفيديو بس. طبعا ما تنسوش لايك على الفيديو وبعتوا لصاحبك اللي محتاس في مذاكرة اللغة الفرنسية. هستناكوا تكتبوا لي لو في حاجة محتاجين إعادة شرحها، هستناكوا تكتبوا لي رأيكم في الشرح. ما تنسوش ما تنسوش ما تنسوش ما تراكموش المادة عليكم، مهم جدا. أول بأول كده تخلصوا المادة، هتلاقوا نفسكم بأمانة في آخر الترم انتوا متمكنين منها وبتقفلوها بكل سهولة. هي مادة مش صعبة، هي بس عايزة تركيز. انت لو ذاكرت معايا في وقت الفيديو انت خلاص هتقفلها، مش هتحتاج مجهود كبير في المذاكرة. بالعكس انت يعني اقعد اسمع الفيديو كده خلاص، مش هتحس ان انت اصل هتذاكر ايه. انت لو فهمت خلاص، هي معتمدة بنسبة كبيرة قوي على الفهم. الحفظ فيها موجود بس حتى الحفظ هفهمهولك فهيبقى بالنسبة لك سهل. بس اشوفكوا الدرس الجاي. سالو.